السلام عليكم وقواكم الله. اليوم حبينا نقدم لكم رباطات من هوسات، وللاختصار راح ابديها بالشاعر المبدع رفعت الصافي. خلي قرانا رباط. حبيبي علي المنصور على راسنا، شرفتنا انت والشاعر حسام الحمزاوي. الله يخليك. رباطات بصراحة كلهن حلوات. للاختصار اقرا للشاعر المبدع حبيبنا حسام سباهي. نعم. رباط الحسام سباهي يقول: الهزة الماي الركبن. ويلاه. ها الهزة الماي الركبن. ها الهزة الماي الركبن. وين النوق العز عباس؟ الهزة الماي. الله. وين النوق العز عباس؟ الهزة الماي الركبن. عيني. الله الله، عافية سيدي. الان مع الاخ والصديق والذائقه الحبيبة والجميلة حسن العطواني. والله اقرا رباط لك ابو اكبر. فدوى. اي والنعم والله وقلت. ما عليك زود والله. والله وقلت يا اخوي. يقول: من تهد كلاب عليه الذيب يغم بقصته. اوهو، من تهد كلاب عليه الذيب يغم بقصته. الله. والان مع حسام الحمزاوي. اروح لك علاوي. طبعا انا اليوم اشكر السيد رفعت وصباح العتاب على حسن الضيافة وتعبناهم اليوم. شرفتنا حسام والله. ان شاء الله اقرا رباط للفرات. والنعم. يقول: الحرب الشق وتبين ما تنضم بالجيب. هلا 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 هلا، وما تنضم بجيب الحرب الشق وتبين. ما تنضم. بالجيب. الله. إيه، حلو. والان مع الشاعر المبدع صباح العتابي. حي قلب ابو اكبر. انا اقرا للحبيب مرتضى حرب. ايه والنعم، مرتضى حرب هذا ان شاء الراقي. الله يكون بخير الغالي الحبيب. يقول: من يزورك شيل الباب القلك خويا تفضل. من يزورك شيل الباب قال لك خويا تفضل. من يزورك الله. شيل الباب. الله الله الله. احسنت صبيح. وراح اقرا لكم انا هم رباط. علما علي هذا الرباط. الي. اي والله. علاوي. فدوى العمر. عايش ايدك، ذكرى الذات حلوة. الله يخليك. ونسد ذيب ولاقى اشياء. ونسد ذيب ولاقى اشياء، احنا نتونس بالطق. ذيب ولاقى اشياء، احنا نتونس بالطق. ممنون منكم وبوسات.